فاجئتيني، وين نكشتي هذا المحل؟ والله حبيبي في وقت على الانستغرام بتحسوا انا بغير كوكب، كله صافف ممنوع، كله بكب سيارته على الطريق. هذا طريق ذهاب اياب، ما بعرف كيف العالم. محل كوري هذا، شو هذا؟ شوف هنيك في مطاعم شايفة. ها محل كلهم محلات كورية عم شوف. وين نكشتين هذول؟ كلهم كوري صيني. وين انا؟ انا هلا بهونغ كونغ. ثواني جيتك، ما بعرف وين نكشة هالمحل ننوش. ثواني اشوف ايش هالبوزة طوشت مخي عليها، صار لها شهر ما عم تنيمني في بالليل من من ورا هالبوزة. وينها؟ كوريين جوا والله. ايه شو ها؟ ايوه والله. شو هذا؟ لقيتيها؟ شو؟ ماتت مرتي، ماتت. طلع شو cute. هدول هن ما بدوبوا على الطريق. في هاي، في بالمطبخ. شوفي، لا لا، في قصص هون هلا على الطريق بنجربهم. بدنا ناخذ كيس ها؟ على البيت. وين؟ في هون ايه عن جد. شوفي كله، كلها هي بوظة كورية او صينية او عن جد. بدك تاخذي تشكيلة. بس بدنا نرجع. بعدين هن بيضبوا لك اياها بطريقة انه ما تدوب على شو اسمه، عرفتي؟ طيب ها؟ ايه هدول ننوش، هدول ننوش. نجيب سلة ناخذ. معقول انا صايفة مخالف هيك؟ ما بعرف، بس هيك عشوائي المكان، كله صيني كله كوري. أول مرة بنجي لهون نحن. هذا هدول، هدول طيبات هدول. هدول بنين طيبات.